Hola a todos, bienvenidos a mi primer video hecho para los árabes que quieren aprender español. Acá van a aprender a hablar español de forma automática y natural. الهدف من هيدا الكورس ساعدك تحكي اسباني بطلاقة بدون ما تفكر شو بدك تحكي قبل ما تحكي، يعني اوتوماتيكيا. ما راح يكون في ليستة طويلة عريضة من المفردات والقواعد. هون بنركز أكتر على إنه ننتج شيء له عازة، مش بس بلع واستهلاك معلومات بطريقة مش فعالة. يعني لازم تحكي وتكتب بالإسباني بهيدا الكورس. مفتاح القدرة على انك تحكي بالإسباني بدون ما تترجم من العربي هو انك تفكر بالإسباني مباشرة، وقدرتك على انك تعمل هالشي بتعتمد على مدى راحتك مع بنية كل جملة والمفردات اللي علقانة بذهنك الباطني. هيدا الشي ما رح تحققه بين يوم والتاني، بدك تتمرن مع نشاط ذهني كامل، وهيك رح نعمل بهيدا الكورس مقسوم لجزئين. اول شي رح ندرس جمل بسيطة، وبس يصير عنا ما يكفي من المفردات علقانة براسنا ومستوعبينها على الاخر، ننتقل للمرحلة الثانية اللي هي تحليل المحادثات ضمن سياق معين وتكرارها من الذاكرة. بهاي المرحلة بتبلش تفكر بالإسباني تلقائيا. اوكي، هيدا كل شي، خلينا نبلش. العبارات والجمل الموجودة بهيدا الكورس فيك تستعملها بحياتك اليومية، مع الأصحاب، بالشغل. إذا هدفك تحكي بطلاقة بالإسباني، هيدا الكورس إلك أو إلك. قبل ما بلش بنصحك تعيد الفيديو عدة مرات لتكتسب اللغة بدون ما تحفظ، وبالتالي تستوعب المفردات بطريقة طبيعية تلقائيا. بس يسمع دماغك أي عبارة عدة مرات بيسجلها وبصير فيك تحكي تلقائيا بالإسباني. تكرار بخليك تتعلم القواعد والمفردات تلقائيا بدون ما تفكر. هيدا بالإسباني esto. لتقول بيعجبني هيدا me gusta esto. إذا بدك تقول ما بيعجبني هيدا no me gusta esto. الغنية بالإسباني يعني la canción. هيدي esta. فكيف بتقول بتعجبني هيدي الغنية me gusta esta canción. هيديك بالإسباني eso. مذكر كيف بيقولوا بيعجبني me gusta، فبيعجبني هيديك هي me gusta eso. إذا ما عجبك ما بيعجبني هيديك بتزيد no، بتصير no me gusta eso. ولا أنا a mí tampoco. أكتر بالإسباني يعني más، وهيديك esa، فبتعجبني هيديك أكتر هي me gusta esa más. هلأ إذا بدك تقول ما بيعجبني لا هيدا ولا هيديك no me gusta ni esto ni lo otro. مثلا ما بحب لا القهوة ولا الشاي no me gusta ni el café ni el té. الشمام بالإسباني هو الميلون، ولا تقول بحب الشمام me gusta el melón. البطيخ بالإسباني la sandía، فبس بفضل البطيخ pero prefiero la sandía. بتحب الحليب te gusta la leche. بحب si me gusta. البوظة بالإسباني بالجمع los helados. مذكر كيف بتسأل إذا بتحب te gustan. تتذكر كيف بتقول لا ما بحب مع تغيير بسيط لأنه بالجمع no me gustan، يعني بس بتزيد الان بالآخر. أي نوع موسيقى بتحب ¿Qué tipo de música te gusta؟ مذكر كيف بتقول أكتر más. الموسيقى الكلاسيكية la música clásica. مثل تاني، أي نوع رياضة بتحب أكتر شي ¿Qué deporte te gusta más؟ الركض correr. الجبل بالإسباني la montaña. بتحب تطلع على الجبل بتنقال هيك te gusta ir a la montaña. هلأ مذكر كيف بيقولوا لا ما بحب no me gusta. البحر بالإسباني la playa. مذكر كيف بتقول بفضل prefiero. فلا ما بحب بفضل البحر no me gusta prefiero la playa.
بحب كتير السفر. me gusta mucho viajar. بحب الأفوكادو. me gusta el aguacate. بحب الكلاب. me gustan los perros. الرقص بالإسباني bailar. هلأ مذكر كيف تسأل إذا بتحب شي te gusta، فبتصير te gusta bailar. كتير. sí mucho. أنا كمان a mí también. ما بطيق بالمرة السياسيين اللبنانيين. no me gustan para nada los políticos libaneses. هلأ فيك تتذكر كيف بتقول ولا أنا؟ a mí tampoco. بحب كتير الشغل مع ماورا. me gusta tanto trabajar con Maura. أمثلة تانية: منحب نعيش بالمكسيك. nos gusta vivir en México. منحب التاكوس. nos gustan los tacos. آخر شي خليني أعرف بالتعليقات جوابك بالإسباني على هيدا السؤال. بتحب تشتغل أو بتحب تشتغلي من البيت؟ te gusta trabajar desde tu casa. بحب أشتغل من البيت. me gusta trabajar desde casa. ما بحب أشتغل من البيت. no me gusta trabajar desde casa. ما بطيق أشتغل من البيت. no me gusta para nada trabajar desde casa. بتمنى تكونوا حبيتوا هاي الطريقة لتتعلموا إسباني. أي اقتراح عندكم إياه بخصوص مواضيع بتحبوا أحكي عنها خلوني أعرف بالتعليقات تحت. بشوفكم بالفيديو الجاي.